السلام خالتي. ما سلامش. علاه؟ اش قلت لك؟ اش درت؟ قلت لك الصابون ولا عندي مسمنات نديرو بهم كاسكروط. ها سبق خيتي المسمنات اللي بغيت انايا وجيتي طوي في الصابون شاده ليا بالعاني الضد ياك؟ ها دوي كلامي ما كيداش انا. ها انت خالتي خاص تسرعتي. تسرعت. ويا ما لقيتش. ها تسرعت. ها ها ها. شو مالك خالتي ولا شو مالك؟ نوض تعجني، نوض تعجني اليوم مسمنات وخانات. راه ما لقيتش الخميره، لقيت تقيدي. بلا خميره، بلا خميره، ديريهم بلا خميره، ديري بلا خميره. شاده ليا الضد شدي هكذا، راه شدي. شو مالك خالتي والله حتى ما شو كاين مالك؟ خالتكش، انا خالتك كتبعي كلامي كتسمعي مني. ها شاده ليا الضد، ها ما سوا عندك والو. تقعدي ليا مسمنات سخانات عاد شحط بالصابون، واللي قلتها لك تكون حاضره قدامي هي الاولى. صاحبي الجواز ساهل، ها الجواز بنيابو وبعقابو. تاخدي تشدي الراجل هكاك وتقعدي تعجني هو الاول. يلا تقعدي تعجني. يلا انا نبقى لك هنا، عييت ما نصبر لك، عييت ما نصبر، وراعيت للشوهه وراعيت للضحك، وانت ماشي تاع تمسيك. ولا اني انا ما درت لك والو خالتي، لا كتبقاي تظلمي فيا، انا ما كندير لك والو، اللي كتقولي ليا كنديرها. اللي قلتها لك. وما حيتي لك، ما حيتي لبنتك، ما حيتي الراجل، اش بغيتي اش بغيتي ندير لك؟ هادشي عاد جايباني من دوار اخر. سيري سيري خاينك، سيري خاينك، عيالات خاصين. واكيد اللي ما عنده بو سيري خاينتكم. ما عندي اللي يدافع عليك. ونجيب لي دير رايي اللي تسمع مني. جيبي يعني سيري. عادك تولي تذكريني تقول لي الله ما هي ولا بلا. يا خويتي كاينه عادتي. سيري منك 10 بارك الله. ويلي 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 تدري مسمنات سخانات شاطوا ليا في الشراعه باش انا خات عليا نمشي نعجن، نبقى نعجن ونوكلها هكا. هو مزيان تبارك الله. شدي هذيك الملقوطه، شدي غسلي هذيك مزيان. انت كتخلي لنا الماعن زفرين فيهم ريحه الزفر ديال البيض، ما كتخرجي في عينيك. يلاه هضري معايا. واش بغيتي نقول لك؟ تقولي لي كيك حقا كتسمتلي في عويناتك مسكينه مضيليمه انت كايا، انت مالك هابطة من السما يا اللفعه يا القرطيطه، ما كاينش اللي عارفك قدي انايا. كانوا يجيبوا لي اخبارك ملي كنتي تقراي. طيري. كاع اللي فيه شي حاجة الا الثقة في الاخر. اي بزاف عليك انا وما تواصلينيش لالاك انايا كتفهمي، وما تواصلينيش على الطراب اللي كنتمشى عليه، وغسلي المواعين على قريبك. وانا غادا انا وامي دابا نمشيو نفوجوا عند عائلة عبيده تريكتنا، راه دايرين الفراج هاد الليلة وحنا غاديين مجموعين عندهم نضحكوا ونشطوا. قالت غسلي المواعنات على قلبك، زيدي كاه شوفي التربيته كدايره موسخه. ومني تسالي سيري راه دوك البقرات راه خليتهم خارجين برا، ونكسي معاك الكوري وحلبي راه غيدوز مول الحليب عطية الحليب. يلا غسلي غسلي على قلبك تريكه النار. وقد ما طلعتي دابا تهبطي طغاي تطغاي وياخذ فيك ربي الحق. زيديك هاد الكاس يلا غسلي. الله ياخذ فيك الحق. الله ياخذ التريك جد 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 فوق. دابا الايام بيناتنا. يلا ونعم الوكيل، الله ياخذ فيك الحق. هادشي اللي غادي نقول، ما يغلب. ويلي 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 على غدايدي، ويلي قلتها لا ما ديرها. امي ويلي مالك تاتي؟ علاش جيتي تاتي؟ قدام امي انا الدباره دابا نحرق بو كامل، بقيت نحمي فيه حتى واحد. علاش؟ ولا دوك الناس اللي بغاو يجيو يهضروا فيا، مال ديك الصبية بغات تصاوب لي شوية الحلوة. شكون هي؟ مرت ولدك. شكون هي؟ مرت ولدي. اي مرت ولدي. بيني وبينها مرت ولدي انا؟ ها قالت في حنقوره خرجتها ليا. مصيبة. كديري مسمنات سخانات تحب كطولها في الصابون، وجات تقول لي مرت ولدي ها تحلوي لك. خلى بنت جيلالي على مزيناتها ومشى خدا لينا ديك العقوبة، بعث لنا دوار جايبه لينا. انا دابا غيجيو عندي الناس يخطبوني. مرت قالت كان عقوبه، قالت كان مني ما بقاش. امي وانت اللي دسترتيها وحليتي لها العينين، عطيها ال curfew وعطيها تماره وعطيها تدخل كوري، علاش حاقرين عليا انايا؟ راعيت على ضحك الناس. قول انا الناس زعمتني قالت ضربت تماره وتخلاها هيايا. هزيت لها هبالها شله، وهي ماش بنت الناس، هي. ماهيش بنت الناس. oui كلشي من ولدك، ولدك اللي مدسر علينا ولعب علينا حنايا العشرة. مالي انايا نمشي نحرث ونضرب التماره، انا نمشي نقلع البصله ونمشي انايا داك الكوري نبقى نكوس فيه النهار كله، هو يجي حد يبدا يخرج فيا عيني. مرتي ما تمشيش تضرب تماره في الشمس، تخليها تعجن وطيب. سير تقلب على شي واحد تخوضي. وهذاك الدري اللي عاودت لك عليه راه بغاو يجيو يخطبوني هاد السيمانة. قولي مجي. وراه خاصنا شوية الحلوة بلا وخاصنا حلوة. المسمن والبغرير، وهي ما باغا كاع تصاوب ليا داك الشيء. نقول لها لا وكتنخني وتزيد. انا ندير لك المسمن، انا ندير لك البغرير. بصح امي. بلا حلوة. لا ضروري والله امي ما تحضري لي الحلوة انا تزوجت من الاخر. عرس الحلوة يطير. ما سوقيش انا دري قال لي حلوة الحلوة الحلوة، باغا انا ننشط الناس وبغيتهم ياكلوا ويفوجوا. غندير لك عرس بلدي. امي. عرس بلدي، غندير لك عرس بلدي. امي غتفقسيني امي، ما غندير لك عرس كتفهمينيش بلدي. امي، ما لا، ما كتفهمينيش. عندهاش الحلوة. انا غنمشي نقولها لحسن وغادي نقول لمرتو تصاوب لي الحلوة، راه ما نعرفش لا انايا. ترضاي تقوليها ليه؟ وانا غنقولها ليه هو باش يقولها ليه. وصوبتي من دراعك. وما نعرفش ليها امي، انا ما بغاش تعلمنا، هي اللي كتعرف لداك شدي الشيء. على الطحين كبي في القصريه وديري فيه 10 البيضات وقال الله تكعوري تكعوري وشري الكعوه نجيب لهم الحلوة زفره باش يمشيو الناس يهربوا عليا امي. سيري بعدي مني يا امي. ويلي ويلي، زواج الحلوة بقيت انا الحلوة عافي يجي. سيري سيري، زواج الحلوة تا هو نيا جواج يا يطير كل شيء يبقى على البرد. طيمو دير. زماني. ديرة. عيد. صبري معايا وصافي، عارفك عييتي وعارفك الزين ديالك ماشي ديال الحرارة والشمس، ولكن اش غدير؟ اش نداربو مع ممي؟ والله يخليك لك كطلع لك شوية المعنوية. معنويات راه طالعين. غدا غنمشي للسوق نجيب لك معايا شوية العكر الفاسي. صاحبك غادي نعماك. عارفاني ما نديش عمايا السوق، شو عباد الله، شوف الكلاب سمعوك بداو يتنابحوا. واش الهضرة ما تعاوديش تقوليها. انت دير نقابي ونمشي معاك، عييت رقنت. واش ما حنتي الكوري، ما حنتي الخباز، ما حنتي هوك، ما حنتي هوك. واش انا ما كنخرج من الخيمة؟ وما كتبقى تعاير فيا وتلغط عليا واختك حاقره عليا، انا ما نبقاش فيك. صافي راه غنجيب لك كيكس. نعم. غنجيب لك كيكس وتبقاي تقولي لي ديري معاك السوق. جبتي الخبز، جبت الخبز راه غيتحرق. شي دابا دويت معاك واحد شوية بديتي. صافي دواء عمام ممكن تعطيني شوية. وصافي انا غندوي معاه صافي. وهاديك الملقوطه اللي بغات تدوي معاك كما دير لها راه هويلاتي، كما هضرتك ما تدخلها من هنا ما تخرج من هنا. وصافي جبتي لي الخبز وجي عمر لي واحد البراد تيتي. دايرة يتشحرد معاه البارد، دايرة على المبارد سير. درتي نعناع. أي. الله يخليك ليا يا رب. يلا سير. ديك الخبزة الصغيرة اللي مديرها. اوه ها. الخبزة الصغيرة اللي مديرها. ودايرها لك ملي تبغي تمشي للسوق. هاي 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 يلا يلا يرضي عليك، الله يرضي عليك. الخبز ديال الزنق سير.